السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ صباح الفل عليكم. النهارده الجو مغيم شوية، فابتديت ان انا كده افتح الأوضة اللي احنا قاعدين فيها عشان اشوف الشمس والهواء عامل ايه. المفروض النهارده كنت هشيل سجاد واغسله وستاير كمان، فهكتفي ان انا هشيلهم بس. فاول ما صحيت كده فتحت زي ما قلت لكم، وبعد كده شغلت القرآن في الشقة. يعني القناة اللي تحبيها بقى ان شاء الله، مثلا لاب، كمبيوتر، تلفزيون، اي حاجة كده خلي صوت القرآن يسمع في البيت. وولعت عودين بخور، وبعد كده هدخل اعمل فطار. النهارده انا نزلت ابني الحضانه، فهعمل فطار ليه انا والبنتي الصغيره. مش هكتر لان انا يعني انا وهي بس، فهعمل كده شكشوكه وجنبها جبنه وخلاص، وبعد كده هنفطر. في ناس كتير ما بتحبش حكايه الفطار دي وتقوم تشتغل على طول، فيعني ازاي انتوا بتشتغلوا ازاي اصلا؟ لازم تدي لنفسك كده باور، وتدي لنفسك مساحه اللي انت تشتغلي ويبقى عندك طاقه كده، وتبقي نشيطه وتبقي مثلا ايه مفوقه كده. فانت بتقومي تشتغلي من غير فطار ازاي؟ اكيد هتهبطي وضغطك هيوطى او هيعلى، اي حاجه من دي. فتمام، فانا هعمل دلوقتي الفطار زي ما قلت لكم. هعمل كده شكشوكه زي ما قلت لكم، بس من غير بصل، حاجه كده خفيفه يعني تسند الواحد كده لما يجي يقوم يشتغل. تمام. الجو النهارده مغيم زي ما قلت لكم. فهشوف بقى حاجات اعملها برضو، يعني مش مثلا عشان الجو مغيم هتقعدي بقى في البطانيه وتقعدي يعني، لا، برضو هشوف برضو شويه حاجات هعملها. حطيت كده معلقه سمنه، نزلت عليها بطماطمايه كده مقطعه مكعبات، وحطيت عليها رشه سكر، واديتها كده تشويحه في السمنه. لو حبيتي تحطي زيت مفيش مشكله. وبعد كده حطيت شويه فلفل اخضر، فلفلايه واحده بس، ودبلتها برضو معاها كده. وبعد كده هحط عليها الملح، وهحط حبه فلفل اسود عليهم برضو. وبعد كده هنزل البيض. انا بحب اللي انا اعملها من غير بصل، بتبقى كده اخف. التانية كده بتبقى اغمق من دي، وبتبقى تقيله، يعني تحس ان انت تقيله على قلبك كده. فانا عايزه ان انا اقوم اتنشط برضو واعمل حاجات وراي. هحط بقى دلوقتي البيض، وبعد كده هديله تقليبه معاها، وبعد كده هفطر انا وبنتي. تمام. وجبه الفطار دي مهمه جدا، ما تكسليش عنها. انت تاكلي فطارك كله كله، وزي ما بيقول لك في مثل كده بيقول كل فطارك كله، وغداك كل نصه، وعشاك ادي عشاك لعدوك، حاجه زي كده. اللي يعرف المثل يكتبوا لي في التعليقات. المهم انا كنت قريته قبل كده وعجبني قوي، لان فعلا انا متعوده ان انا افطر الصبح والغدا برضو يبقى بدري وخلاص. اي حاجه بقى بالليل، نعم. كوبايه لبن مثلا، زبدايه. انا مش ليا في الزبادي قوي، فممكن نشرب مثلا كوبايه لبن، اعمل مثلا سندوتشات خفيفه كده، لا لو جوعنا يعني. لكن احنا بننام بدري وبنصحى بدري زي ما قلت لكم، ومتعودين معايا في الروتينات اللي انا بعمل الروتينات بتاعتي من بدري. تمام. دلوقتي بقى هروح افطر، وبعد ما هفطر هعمل كده كوبايه مش عارفه، هو مش كابتشينو، هو زي النسكافيه كده، بس كلاسيك اللي هو الازرق ده. انا كنت جايباه معاكم قبل كده من كازيون، كان عليه عروض برده، فكان حلو قوي. هعمل بس كده كوبايه علشان ابقى مفوقه. في الوقت ده برده بنتي الصغيره صحت، وبنتي التانية اكلتها معايا وفطرتها معايا، وشربنا بقى النسكافيه ده او الكابتشينو ده زي ما قلت لكم. انا عندي مواعين. بصوا المواعين مش كتير، انا كنت بتبل فراخ من قبلها بيوم، وكانت بنتي الصغيره خالص لان هي شهور، فقعدت تعيط وكده، فسبت اللي في ايدي وتبلت الفراخ، وسبت بقى الحاجه هغسلها تاني يوم. دي كده منظر الغسيل. اول ما برده ما ببدا، طالما هشغل الميه فاطلع دوره غسيل كده احطها في الغساله، وانا بعمل المواعين بالمره. وكان عندي بابا كان عندي، فكنت حاطه عصير وكده، فالكوبايه دي طالعه، والحاجات اللي هناك دي بتاعه الفطار والتتبيل الفراخ بس. يعني هو ده، يعني مش حاجات مواعين كتير يعني زي ما انتم عارفين. هجيب كده طبق وهقوم حاطه فيه شويه بريل، وهستخدم بقى منه. وبرده هسيب الميه لان الغساله بتملى، فمش هعرف ان انا اطفيها او اقفلها، بس هقللها شويه. هبتدي بقى ان انا اغسل اول حاجه الكوبايات، وانتوا عارفين اي حد بيغسل مواعين يعني سهله، يعني ما فيهاش حاجه. انا اصلا بحب ان انا اغسل المواعين، فعادي جدا، مش ببقى متضايقه منها. وطول ما انا واقفه في المطبخ ايدي في الحاجه، مش بخلي الحاجه تتراكم عليا. غير بس امبارح انا كنت بتبل زي ما قلت لكم الفراخ، ولما هي عيطت قمت جايه سايبه بقى اللي في ايدي، يعني خلاص يعني ما حبكتش ان انا اغسل مواعين، فعادي جدا. فسبتهم، وتاني يوم بقى الصبح اللي هو دلوقتي قلت ما اعملهم. الشفشق برضو ده بتاع الميه ده لازم بقى يوميا كده الصبح اقوم غسلاه غسله حلوه، واقوم بقى حاطاه يعني يملى من الفلتر، عشان ده اللي بنشرب منه طول اليوم. الجو بقى مش ساقعه، فلسه الكوليدير بقى مش هطلعه دلوقتي، او لسه مش حر، الجو لسه ساقع. تمام. جو النهارده مغيم. بصيت في الارصاد النهارده لقيت ان في غيوم وهتمطر، فما رضيتش ان انا اغسل ولا سجاجيد، ولا حتى الغسيل اللي انا هغسله ده هنشره على الانتريه والسفره، مش هطلعه بره. وفعلا انا طلعت عشان اشيل الستاير والكلام ده، قلت برضو عشان يعني اشوف انا هعمل ايه في اليوم.
هغسل حاجه او كده، بس مش هغسل. انا جيت ابص على الحاجه لقيت الدنيا بتنقط، وفي يعني جارتي اللي فوقي كانت حاطه مشمع، الصوت بقى عليه كان يعني شديد جدا، تحس ان الدنيا بتشتي وترخ كمان، لكن هي كانت بتنقط طول اليوم، بتنقط وطول الليل كمان. فما رضيتش ان انا انشر حاجه بره. انت لو انت برضو عندك غسيل او كده، نشري بقى على سفره، على انتريه، نشري على ناحيه شباك من جوه كده يعني، وان شاء الله هينشف. بس فانا بدات بقى ان انا حطيت دوره الغسيل، وبعد كده بدات ان انا اغسل المواعين بتاعتي عشان ابدا اليوم يبقى نظيف. انا عندي اكل من امبارح، وكنت ناويه النهارده زي ما قلت لكم ان انا اغسل سجاجيد وكده، فمش هينفع بقى. فخلاص انا النهارده مش هريح، انا هعمل برضو حاجات تانية. يعني مثلا هعمل مثلا عندي في اوضه النوم، هعمل ضرفه الدولاب بتاعتي، بس مش هصورها. انا دخلت كده عملتها مع نفسي تمام. وعملت كمان الستاير، شلتهم من اماكنهم. بصي، هو ممكن تقولي لا انا مش عايزه ارقم غسيل حواليا، بس انا حاططهم قدامي كده علشان تاني يوم اقوم اعملهم على طول. ما هو انا لو ما شلتهمش خلاص، ايه اللي بقى اللي يخليني اقوم اشيل واغسل، اشيل واغسل واشيل واغسل؟ ليه؟ انا شلتهم كلهم مره واحده، ومش كلهم كمان. انا شلت بتوع السفره والانتريه بس، لسه بتاع الصالون ولسه بتاع اوضه الاطفال. بتوع اوضه النوم اصلا انا شايلاهم وعيناهم يعني ومغسولين وكده تمام. فلقيتي بقى الجو قدامك ساقعه، يعني عادي جدا مش هتقعدي بقى في السرير، لا انا عندي اكل من امبارح، والمفروض ان انا اقوم اعمل حاجات، بس خلاص الجو ساقعه، ما ينفعش مثلا انا انشر حاجات بره، ما ينفعش ان انا اغسل سجاجيد. ممكن اغسل حيطان، بس انا مش عايزه ان انا احط ايدي في ميه كتير، كفايه عليا مثلا المواعين، وكفايه عليا مثلا ان انا عندي اكل وخلاص. هغدي مثلا الولاد، لما بنرجع من الحضانه هنقوم مثلا متغديين، وهقوم بعد كده اقوم بقى جايبه السلم بتاعي زي الشطره كده، وهقوم بقى واقفه لما كل الستاير بتاعتي بطريقه سهله جدا. ممكن تقولي لا انا مش عايزه ارقم حواليا، بس انا والله بجد لو انا ما كنتش عملت كده ما كنتش هعمل كده خالص، كنت هعمل اوضه اوضه. لكن انا بقى شلت بتاع مثلا الستاير بتاعه الانتريه، وشلت الستاير بتاعه السفره، والستاره اللي فاصله ما بينهم شلتها برده، والحلقان بتاعهم دول قمت جايه واخده كيسه كده في ايدي، وقمت جايه لماهم كلهم كده مع بعض. انا ببقى عارفه ده بتاع كذا، ودي مثلا ليها عدد معين، والفتحات بتاعها بتبقى باينه اصلا. وهعملهم تمام. لو انت بقى ما عملتيش كده خلاص يا ستي براحتك، لكن هي الفيديوهات دي بتبقى عايزه تنشيط، عايزاكي تقومي كده تتنشطي معايا. الجو ساقعه، لا قومي برضو، قومي شوفي اللي وراكي. الحيطه دي عايزه تتغسل، طالما مثلا مش هتعملي مثلا سجاجيد ولا هتعملي مثلا حاجات تقيله، فاهماني؟ اعملي حاجه خفيفه، روقي مثلا ضرفه في دولاب، درج في كومودينو مثلا، الدرج في تسريحه، اي حاجه اعمليها. ما هو ما تقعديش كده، اعملي مثلا حاجه في المطبخ، ما تبليش ايديكي ولا تعملي الكلام ده. لكن فوطه مبلوله كده معاكي، وتقومي داخله مثلا مروقه 3 4 ضرف في المطبخ، خلاص نص المطبخ خلص. انت يعني مطبخك هيبقى فيه كام مثلا ضرفه؟ بيجيبوا له 8 مثلا، 3 مثلا فوق و3 تحت، 4 فوق و4 تحت، 10 فوق يا ستي، 10 فوق وتحت. يعني مثلا قسميهم على 3 4 ايام، كل يوم كل وانت بتطبخي وطي كده النار على الحاجه، وقومي مثلا عامله الضرفه دي النهارده، عامله درجين مثلا، عامله مثلا تحت الحوض، عامله فوق الحوض، ماسكه المطبخ كله من فوقه وفوطه كده معاكي، وتقومي دعكه كده ومسحه بالفوطه، يعني بليفه مثلا معاكي تقومي دعكه بيها، وبالفوطه تقومي مسحه كل السيراميك اللي من فوق، والدولاب مثلا المطبخ من فوق، وغيروا له مثلا جرايد، غيروا له مثلا حاجه مثلا تبقى فوقه، انت فاهمه ازاي؟ فنشطي نفسك كده وقومي، ما تقعديش بقى كده تمام. احنا بنعمل دلوقتي ليه؟ احنا دلوقتي بنعمل قبل رمضان كل سنه وانتم طيبين، قدامه اقل من شهر، احنا خلاص في شعبان. ايه اللي يخليكي بقى تقومي تعملي عشان العيد؟ طب ما تعملي من قبل رمضان. هتتفرغي في رمضان، هتتفرغي على الاقل للعبادات، على الاقل للاكل والشرب مثلا اللي تعمليه لاولادك، لعزومه، لفرح، مش عارفه ايه، في حاجات كتير قوي هتبقى وراكي في رمضان. ففرغي نفسك، ما تبقيش عايزه مثلا لا انا هغسل السجاده دي عشان العيد. طب ما تغسلي قبل رمضان، وافرشي يا ستي، وافرشي عليها حافظه، افرشي عليها ملايه، افرشي عليها اي حاجه مثلا السجاد لو انت خايفه ان هو يتعمل تمام. لو معاكي ولاد لما عيالك كده كلهم في اوضه واحده. انا مثلا دلوقتي قاعده في اوضه الاطفال، انا لان جوزي مسافر، فلو هو مثلا موجود الشقه كلها نبقى قاعدين فيها، بس هيبقى برضو لينا مكان محدد بنقعد فيه. الانتريه مثلا عشان فيه مثلا تلفزيون، لا ده اوضه الاطفال مثلا عشان فيها مش عارف ايه، والعيال بيلعبوا كده. فخصصك لنفسك كده، ما تبقيش يعني سايبه الشقه كلها سداح مداح كده، وتيجي بقى تروقي تبص تلاقي اوضه كذا واوضه كذا واوضه كذا واوضه كذا، والمطبخ والحمام وكله متراكم عليكي. طب وليه؟ اعملي واحده واحده. احنا اليومين دول بدل ان احنا نعمل حاجات لرمضان اهو، يعني مثلا اتفرجي على فيديوهات الروتينات دي، تتشجعي وتاخدي طاقه ايجابيه كده، خدي الحلو اللي فيها وسيبي الوحش اللي فيها.
خدي الحلو وقومي شيلي ستايرك مثلا واغسليهم. خدي الحلو وقومي مثلا نظفي اوضه السفره بتاعتك واقفليها. اعملي مثلا الحيطان كلها مره واحده، شوفي مثلا خلطه تكون حلوه كده وعجباكي تمام، وتقومي تنشطي كده واعملي. ما تبقيش متنشطه وبرده قاعده، لا قومي شوفي اللي وراكي، قومي شوفي اتنشطي واعملي اكل لاولادك واعملي دنيتك. في ناس والله بجد ما بتقومش، يعني في ناس اصلا بتقوم من النوم العصر. طب انت كده يومك ضاع وهتقعدي تسهري طول الليل، طب انت كده ما اديتيش لجسمك حقه. فاهميني ازاي؟ الكلام ده مش رغي وخلاص، الكلام ده يعني نصيحه زي ما بيقولوا. فانت قومي شوفي اللي وراكي، اعملي بطاطينك. البطاطين دلوقتي مثلا الجو ساقعه فاستني عليها مثلا لحد شم النسيم. اعملي مثلا البطانيه اللي هي متوسخه مثلا قوي، طلعي مثلا ولاد دفات وغطيهم بيها واعملي البطاطين. اعملي مثلا ستايرك، اعملي الحيطان بتاعتك. لو المراوح عندك ما كانتش معموله من اول الشتاء مثلا، اعمليهم كلهم مره واحده او كل يوم واحده. اعملي مثلا من فوق الدولاب، من فوق النيش، فضي النيش كده واعمليه، اتنشطي كده وشوفي اللي وراكي. فاهمين ازاي؟ دلوقتي بقى انا خلصت، نرجع بقى للفيديو. دلوقتي بقى انا خلصت المواعين اللي كانت في الحوض كلها الحمد لله. ده كده شكله وشكل الحاجات اللي انا غسلتها. هم ما كانوش كتير بس انا يعني حاجتين كده هم اللي رقموا عليا. هطلع بقى دلوقتي البلكونه بتاعتي عشان كان عندي غسيل منشور كنت نشره معاكم امبارح في الروتين. هاخد بقى دلوقتي المشابك وبعد كده بقى هلمه. انا بحط المشابك كده جنبي. كنت غاسله الكفر ده، ده بقى اللي بيحطوه في اوضه الاطفال، فدايما بيبقى متوسخ كتير يعني بناكل بقى عليه وكده، فغسلته وقمت فنشرته شويه بقى وهشيله برده علشان زي ما قلت لكم الدنيا كانت مش مظبوطه كده وفي غيوم. فاول ما لقيتها بتنقط قمت جايه داخله شايلاه. انا بس هقلبه بس على الجهه الثانيه وشويه كده على ما اخد دوره الغسيل الثانيه وهنشرها برده على السفره زي ما قلت لكم. انا مش هنشرها بره. الجو بصراحه مش مشجع خالص، ومش مشجع ان انت تقومي تعملي حاجه، لكن ما تقعديش، قومي شوفي اللي وراكي زي ما قلت لك. تمام. ده شكله كده، وانا قلت ما انشره على الجهه الثانيه عشان اللي من جوه ده يعني ايه ما كانش طايله ولا هوا ولا شمس ولا حاجه، فقلت بس يتهوى بس كده من بره. هو كان نشف يعني، الغساله بتطلع الحاجات دي ناشفه. شايفين منظر السما مغيمه خالص والجو فعلا مش مظبوط. الساعه دلوقتي 10 يعني، احنا دلوقتي كل اللي انا عملته ده كان في ساعه. المهم انا بقى بعد ما شلت الغسيل قلت هسيبه، قلت لا انا هطبق البطانيه اللي على السرير واقوم حاطه وقاعده مطبقه وعيناه في الاماكن بتاعته. كانت لسه الغساله يعني شغاله وكده ما كانش خلصت، انا كنت فكرتها خلصت. تمام. هبتدي بقى دلوقتي ان انا اطبق الغسيل. حته بقى اللي انت تلمي الغسيل دي يعني بالامانه صعبه قوي. انت مثلا لميتي الغسيل وركنتيه، طب ما انت هتغسلي تاني وهترقمي عليه تاني، طب وعلى ايه يعني؟ ما ترقميش، قومي جايه مطبقه وفي ثانيه هو هتلاقي الغسله يعني مش كتير، تلاقي مثلا 3 4 بناطيل على مثلا 5 6 تيشيرتات مثلا بيجامتين مش عارف ايه، طبقي وقومي حاطه في الاماكن بتاعتهم ورصي برده وانت واقفه. يعني مش ان انت تحطي مثلا كله فوق بعض والبناطيل لوحدها. انا عامله كده، انا عامله مثلا الفلانات لوحدها بتاعت الولاد، الهياكل مثلا لوحدها، البيجامات لوحدها كده، وكل بيجامه جواها البنطلون بتاعها كده. يعني انت خلي دنيتك منظمه وحاولي ان انت خلصتي الغسيل تقومي مطبقاه وحاطاه في الاماكن بتاعته على طول، يعني رصيه في الدولاب. تمام. الوقت ده بقى بعد ما خلصت تطبيق الغسيل كانت بنتي الصغيره صحت، فقمت بقى عشان اغير لها مثلا احميها. انا ما حميتهاش يعني، لما بقوم بشوف انا هعمل لها ايه. في اليوم ده انا غيرت لها وعملت لها كده شويه زبادي كده وحطيت فيهم بسكوتين كده، وبدات ان انا افطرها وقعدت معاها لحد وقت الظهر. وقت الظهر لما جه كنت انا بقى ابني كان جه من الحضانه وحطينا الغدا. انا كان عندي كفته من امبارح اللي هي كفته الرز. تمام. عملتها معاكم كتير قوي في القناه، يعني بحبها قوي والولاد بيحبوها على طول، ابني بيطلبها. تمام. فغديتهم وما عملتش بقى حاجه، هم كانوا طبقين بس اللي طلعوا وانا واقفه كده قمت جايه غسلاهم وخلاص على كده. تمام. اخر النهار بقى يعني مثلا جه علينا مثلا الساعه 4 يعني في الرينج ده 4 قبل المغرب يعني مثلا ايه ما جاتش لسه 5، قمت جايه بقى واخده السلم بتاعي كده وطالعه بقى وافك الستاير. بصوا في ناس بتقولك اللي هم البرقع ده ولا تغسليه ولا تعمليه نفضيه وخلاص، وفي ناس بتقولك البرقع برضو بيبقى نازل منه ستاير كده ما تغسليهاش، اغسلي الستاير اللي هي بتبقى شيفون، اللي بتبقى جوبير، الحاجات اللي هي دانتيل والحاجات دي. انا بقى لا، انا بفك الستاير كلها اللي هي بتبقى متحركه، كل الستاير اللي هي بتبقى فوق دي انا بفكها زي ما انتم شايفين كده. دي بتاعت الايه السفره. تمام. شفتوا اللي هي بتبقى نازله الفض اللي نازله دي انا برضو بشيلها لان دي متحركه بتروح جايه معايا وبيبقى فيها حلقان، فانا بشيلها. طلعت على السلم وقمت جايه شايلاها كيسه كده حلوه في ايديا، وقمت جايه كل اللي افكها اقوم حطاها في الكيسه، فاجيب بتاعه السفره
والستاره اللي فاصله ما بين السفره والانتريه فكيتها برضو. وكمان ستاره الانتريه برضو كان فيها البرقع ده نازل منه برضو واحده كده وواحده كده، واحده غامقه وواحده فاتحه، فكيتهم برضو وقلت هغسلهم بس ان شاء الله بكره. يعني انا تاني يوم ان شاء الله هصور لكم برضو روتين واعرفكم انا عملت ايه. تمام. فكيت بقى الستاير بتاعتي كده، هوريها لكم برضو. ده منظر كده الستاره وهي اهو البرع وهو قرع خالص، والستاير تحت اهي على الارض. طبعا ولادي واقفين معايا كل شويه يطلعوا على السلم وينزلوا، يطلعوا على السلم وينزلوا، جننوني ربنا يهديهم. دي كده منظر اللي هي بتاعت اللي فاصله ما بين الانتريه والسفره. بصوا هم اصلا بيدخلوا من تحتهم بقى كده وياخدوها ويجروا، عيال ربنا يهديهم فعلا. السجاد ده انا كنت غسلاه معاكم من يومين من الروتين اللي فات، وركنته كده جنب الانتريه، احنا مش قاعدين في الانتريه اليومين دول. تمام. ده كده بقى منظر البرقع والستاره. انا هشيل الستاره اللي هي المتحركه دي، واللي في الجناب برضو دول متحركين، وبرضو المفارش اللي هي على المكتبه دي هشيلهم بالمره، اغسلهم هم نضف ما فيهمش حاجه، بس برضو هغسلهم. دي كده بتاعت اللي فاصله ما بين الانتريه والسفره. تمام. شلتها وحطيتها على الارض كده. ودول برضو اللي هم التانيين بتاعت البرقع اهو، انا حاطه السلم اهو وشغاله. لسه بقى حيطان، ولسه بقى هزعف، ولسه النجفه، ولسه الشاشه، لسه يعني موال كتير. خليكم معايا بقى في الروتينات التانية. تمام. ده كده منظرهم. هاخدهم كلهم بالجمله كده واقوم حطاهم على بتاعه الغساله، يعني السبب بتاع الغسيل في جنبه كده غساله اطفال كده صغيره، هحطهم فيها عشان يبقوا قدامي في الراحه والجايه، وتاني يوم اقوم اعملهم على طول. تمام. ده كده شكل الستاره. البرقع جميل وشكله جميل جدا، ولما بيتغسل بقى بيبقى باين كده ان هو مزهزه كده. وده شكل السماعات اللي متعلقه على التلفزيون او على الشاشه، بتدي برده صوت كده جميل. الشاشه برده بتاعتي كانت عايزه تتلمع، انا كنت ملمعاها قريب بس مش مشكله. دلوقتي بقى بعد ما شلتهم ووديتهم هناك، شوفوا قدام الحمام على طول، يعني قدام الحمام على طول، اول ما تدخلي كده من الطرقه تلاقيهم في وشك. هروح بقى اشيل السجاده اللي هي الطويله اللي قدام البوفيه دي، وسجاده الانتريه برده هشيلها في وجود الولاد. يعني يلا يا حبيبي تعالى شد لي معايا، هيقوم شايل معاك على طول. تمام. شلتهم اهو. شلت بتاعت اللي هي اللي في السفره دي اللي هي قدام البوفيه على طول دي الاول، وبعد كده شلت اللي هي التانية دي بتبقى صعبه شويه لان يعني السجاده الكنبه محطوط على السجاده على طول. هشيل برده دول احطهم برده في اي مكان دلوقتي، ممكن ادخلهم مثلا الصالون يبقى بعيد عن الولاد، لان بصوا عمال بيجري عمال بيجري. هشيلهم عشان هكنس. وركنت مثلا السجاده اهو ناحيه اوضه النوم، انا مش بدخل اساسا هناك في الحته دي خالص، وقافله الجزمه كده بسببهم برضو. فاضل لي بقى سجادتين، السجاده اللي هي دي اللي تحت السفره بس محتاجه ان حد يجي يشيل معايا، والسجاده اللي هناك عند اوضه الاطفال، بس دي في الاخر خالص هعملها مع اوضه الاطفال لان احنا قاعدين في الاوضه دي والجو لسه برضو يعني محررش قوي عشان نقعد على السيراميك على طول. تمام. هشيلهم برضو بس شويه كده. همسك بقى المقشه وجبت الفرشه والجاروف بتوعي، وهقوم كنسه بقى الانتريه بالسفره باللي حواليه علشان اقوم عاملاه. انا كنت حطيت مفارش رمضان بس هشيلها بقى دلوقتي، يعني بعد ما هكنس هقوم شايلاهم عشان لما انضف وكده اقوم حطاهم بقى تاني على نظافه كده والدنيا تبقى حلوه. ده كان يومي النهارده. ممكن تكوني ما شفتيش شغل كتير فيه، بس انا برضو تهدي حيلي، طلعت على السلم وشلت الستاير وحضرت فطار وغسلت مواعين كتير برضو، وطلعت لميت غسيل ونشرت غيره على السفره، وشلت الستاير برضو زي ما قلت لك كلها، والسجاد برضو عينته على جنب كده. انت فاهماني ازاي؟ فزي ما قلت لك حتى اليوم ما يعديش من عليكي كده، لازم تعملي حاجه كده تنشطك فيه. ده كان يوم النهارده. اتمنى يومي يعجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنسيش اللايك، وتابعوني في الفيديوهات التانية او الروتينات اللي جايه، لان احنا هنكمل بقى ماشي معاكم كده يوم بيومه. هصور كل يوم روتين علشان اوريكم انا هعمل ايه في رمضان وهستعد ازاي، وتنظيف الشقه في رمضان هيبقى عامل ازاي. ده كان فيديو النهارده. اتمنى الفيديو يعجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك، واشوفكم بخير ان شاء الله في فيديو جديد قريبا جدا. مع الف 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 سلامه.